اسمعوا الشيخ الكبير في الإله في قريش. الشيخ الكبير كبير يا مولانا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة
واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم ذلك حشر علينا يسير. ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
ربنا يسترك يا ريس على المنيعات الواقعة. الله يكرمك يا ريس. عليك يا حاج حسن. الله يصلح شاء